مرحبا بكم ببرنامج قهوتي. أنا زينب الشمري وأنتم عائلتي. حسب علم الجينات كل الناس الموجودين على الكرة الأرضية لهم صلات عائلية ببعضهم البعض، بس هاي العلاقة ما توقف هنا، فهاي العلاقة تشمل كل الكائنات الموجودة من نباتات وحيوانات. اليوم راح أتكلم عن نظرية التطور. هاي النظرية الكل دي يحكي بيها اليوم. إذا تحبون هذا الموضوع فلا تنسون تشتركون بالقناة حتى يوصل لكم كل جديد. نظرية التطور هي نظرية صحيحة، مو كلام فاضي. أكو بعض الناس يقولون بأنها عملية عشوائية، أقول لهم هي مو عشوائية. أكو ناس يقولون مستحيل هذا الجمال الموجود بالكائنات أجتي عن طريق نظرية التطور. أقول على الأقل احنا نتفق بأنه أكو جمال بالكائنات. بالنسبة لي أكو نوعين من الناس الموجودين بالعالم العربي، ناس تحب تستكشف وتحب النظريات وتقرأ وتبحث، وأكو ناس تحاول أنه ما تعرف شيء أو تسمع للجهة الغلط. إذا أنت من النوع اللي ما يوقفك شيء وتحب تعرف عن العلوم فاستمر بمتابعة الفيديو وجيب وياك فنجان قهوتك. سامعين بالسؤال الفلسفي من يجي أول البيضة أو الدجاجة؟ عارف حتقولوا لي هذا مو دجاجة، بس أرجوكم تخيلوا ما عندي دجاجة. هذا سؤال فلسفي مشهور، وبالنسبة لي أعتقد بأنه البيضة أجت أول، بس لأنه دائما الحياة تبدأ بشيء بسيط ومن ثم تتعقد وتكبر وتتنوع. اليوم راح أسوي لكم نظرية التطور عبارة عن قصة. كان يا مكان في قديم الزمان كان أكو خلية حية عاشت قبل 3.8 بليون سنة. هاي الخلية اللي كانت بسيطة صارت خلية حقيقية النواة، وبعدين صارت مكون أو جسيم بهواية خلايا، متعدد الخلايا أو كائن متعدد الخلايا، وبعدين هذا صار إلى النباتات وأيضا الحيوانات وأيضا إلى النهاية الإنسان. من أقول تطورت معناها بأنه تغيرت هويتها الجينية. شنو يعني هويتها الجينية؟ هسه احنا كل واحد بينا لو أخذ شعرك وجلدك وعينك أو أي جزء من عندك، أي عينة من جسمك، وأوديها للفحوصات الجينية، كلها راح تقول لي بأنه هذه الخلايا تعود إلى فلان، فهذه هوية فلان الجينية. وطبعا هذا اللي تسويه الشرطة من تحاول تتعرف على المجرم في مسرح الجريمة، تاخذ شكو، شعر، دم، بصمة، تاخذه وتحلل الجنين حتى تعرف إلى من تنتمي هذه الأجزاء. هسه هويتك الجينية من تمررها لأطفالك تمررها مع بعض التغيير، فهذا التغيير بالهوية الجينية موجود بكل الكائنات، ولكن عبر ملايين السنين راح ينتج كائن يختلف عن اللي كان موجود قبل مليون سنة. هسه تمام لهنا؟ اليوم راح أقول لكم أكو فرق بين التطور وبين نظرية التطور. التطور ببساطة بأنه كل واحد بينا جاي معه بطاقة هوية مثل الآي دي أو بطاقة أحوال مدنية. هذه البطاقة بيها اسمك، عنوانك، بلدك، وين مولود، وشنو خصائصك وشنو السمات اللي عندك. هاي البطاقة خاصة بيك وماكو أحد ثاني يتشابه وياك بيها. ابنك أيضا عنده بطاقة أحوال مدنية، بطاقته بيها صورته اللي تختلف عن صورتك، وبي اسمه اللي انت ما عندك اياه، لكن ممكن بانه نفس المكان، البلد، وايضا اسمك موجود لانه انت ابوه وايضا ممكن هو مولود في بلدة ثانية، فاكو بعض التشابهات واكو بعض التغيرات. فاذا من نشوف بطاقة هوية احوال ابنك حنقول بانه هو شخص منفصل عنك، ولكن هذه الهوية تبين بأنه هو ينتمي إليك وبأنه عندك صلة عائلية معه. فهسه احنا بنتكلم عن الجينات. الجينات هي مثل بطاقة الهوية، هي أيضا تتكلم عن من أنت وشنو تاريخك وشنو تاريخ أجدادك. فهويتك الجينية يحصل بها تغيير من تمررها لأبنائك، ولكن أيضا ممكن يحصل بها تغيير من تتعرض إلى إشعاعات، من تتعرض إلى أمور بيئية أو أمور أخرى. لكن من نحكي على نظرية التطور فهي تشمل موضوع أكبر من فقط تغيرات بينك وبين ابنك، وإنما هي تشمل التغيرات والتشابهات بيننا وبين جميع الكائنات الحية. فنظرية التطور تشمل مجموع المشاهدات والحقائق العلمية المجمعة من التشريح المقارن، من علم الأجنة، من علم الجينات، من الأحافير، من الكيمياء الحياتية، من الكثير من المجالات العلمية. لذلك من كل واحد ياخذ بطاقة الهوية الشخصية له ويدرسها ويقارنها مع الموجودة عند الشمبانزي والموجودة عند الذبابة
ذبابة الفاكهة خصوصا ومع باقي الكائنات حيشوف يوجد تشابه. نعم هي ليست تشابه 100%، ولكن تصل إلى نسبة 50% مثلا بين الإنسان وذبابة الفاكهة، توصل إلى نسبة 96% بينه وبين الشمبانزي، وهكذا مع بقية الكائنات. فكلنا عندنا بطاقة هوية وكلنا ننتمي إلى هذه السلسلة العائلية. بقى أكثر شيء مهم لازم نعرفه عن نظرية التطور، بأنه هي ما تقول بأنه الكائنات تطفر فجأة وتصير ما أدري شلونها، يعني ماكو داعي يصير لك زرافة أو صرصر يصير لك دجاجة وتاكلها على الغداء، ما حد قال هذا الشيء. فاحنا لازم نعرف بأنه نظرية التطور تقول بأنه هاي التغيرات تصير بشكل بسيط وبشكل بطيء، ومو شيء فجأة، يعني تغيرات بسيطة وتتراكم هذه التغيرات على مدى ملايين السنين. احنا ما نحكي 1000 سنة و2000 سنة أو 100 سنة و50 سنة، بدنا نحكي على ملايين السنين. هاي التغيرات تتراكم فلذلك نشوف هذا التنوع الهائل بالكائنات الحية وبهويتها الجينية. أكو بقيت مسألة مهمة لازم نعرفها، وهو بأنه النظرية ما تعني الفرضية، لأنه هي مو شوربة عدس بحيث واحد يقول لي والله يمكن بها كركم، لا أتصور بها كمون أو يمكن اثنيناتهم. الفرضية هي مسألة قابلة للإثبات والنفي، لكن النظرية هي مجموعة حقائق ما نقدر ننكرها. هذه الحقائق هي تم مشاهدتها وتم اختبارها تكرارا ومرارا في المختبرات، وأيضا هي تفسر أمور يعني كبيرة جدا، فهي نظرية وحقيقة علمية ثابتة. إذا تريدون تعرفون شنو هاي الحقائق اللي أتكلم عنها بخصوص نظرية التطور، تابعوني بالفيديو القادم، ولا تنسون تسوون لايك وسبسكرايب وشير حتى يوصلكم كل جديد من القناة، وشكرا على مشاهدتكم.